1 2 3 soleil. بدكم تنسوا كل شيء في فوبيا عندكم اياها. كل الفقرات اللي تعودتوا عليهم بمنا وجر. هيدا اللي عم يخلي الناس تحضر ال program. رح نحكي فيها عن اهم البرامج. برافو انت بطل. لما شفت غسان يلي بيدفع له لبيير رباط شو بيطلع له؟ بهدلتونا قدام الاجانب. ما بتقعد بالبيت. مواضيع جديدة وفقرات ستة. منا وجر مع بيير رباط. ابرز ما قطع على التلفزيون. الاثنين 9:45 المساء مباشرة على MTV.